ايا وينكم يا جماعه؟ اليوم جيتكم ب glace الشوكولاتة ومن غير شوكولاته. اي من غير شوكولاتة يجي ياسر بنين، ساهل ومقادير موجودة في كل دار. في كسرونه خديت 250 مليلتر حليب ونزيد مغرفه ونص كاكاو كما تشوفوا، باش نخلطهم بالقدا وبنحطهم على النار متوسطه ونخليهم يطيبوا لين يخثر الحليب ويولي عنا كالنستلي، اما هو بالشوكولاته. نخلوه يبرد على جنب. خديت صحفه كنت حطيتها في الثلاجة باش تساعدنا باش تطلع الشونتي بالقدا، وحطيت 220 مليلتر حليب وزوز ساشيات شونتي وطلعتهم. نكمل نزيد الشوكولاتة اللي طيبناها، خلطها بال batteur وزدت اضافه من عندي مغرفه نوتيلا، تنجموا ما تحطوش. نخلط المكونات الكل وباش نصبهم في ال moule البلار ولا اي حكه عندكم، نغطوه بالقدا بالبلاستيك وندخلوه للثلاجه مده ليلة كامله. من غدوه نخرجوا ال glace نتاعنا، يجي ياسر بنين.